تستمعون الآن إلى برنامج المرأة والحياة مع الأستاذة خديجة برهان. أهلا وسهلا بكم مستمعي راديو سلام حول العالم أينما كنتم. يتجدد اللقاء بكم في نفس الموعد كل أسبوع. أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ليش دائما نحن نقول إذا حدث هذا الأمر راح أفعل كذا، وإذا صار كذا راح أبدأ أعمل كذا؟ دائما نحن نضع يعني شرط، اللي هي أداة الشرط. لماذا؟ يعني إذا حدث هذا الأمر سأفعل هكذا، أو إذا صار هذا الشيء راح أعمل كذا، وإذا ما صار ما راح أسوي. ليش الكثير مننا لما يقع في المشاكل ما يقدر يلاقي الحلول؟ ليش ما يقدر يلاقي الحلول؟ يجد صعوبة في إيجاد الحل. وليش بعضنا زي ما بيقولوا يغرق في شبر مويه؟ إيش السبب يا ترى؟ وليش دائما أو أغلب الناس يلجأوا للحلول الصعبة في إيجاد المشاكل؟ دائما يختاروا الحل الصعب وما يختاروا الحل السهل. وليش بعضنا كمان يختار الحلول السهلة أو الاستسلام، بالرغم أنه ممكن يصيبوا الضرر من اختيار هذا الحل عند حل المشاكل؟ وليش بعض الأحيان كمان نعتقد أن إيجاد الحلول أصلاً عملية صعبة جداً، فنحتاج أنه أحد يتدخل ويبدأ هو يحل لنا المشاكل أو يفكر بالنيابة عننا؟ وهل صحيح أنه الحل الصحيح لازم يكون صعب، ما يكون سهل؟ هل هذا الكلام صحيح؟ لما نقدم الحلول السهلة ما تكون مقبولة، فدائما يتم اختيار الحل الصحيح. طيب فين تكمن المشكلة في اتخاذ الحلول غير الصحيحة؟ لما نختار الخيار الغير صحيح أو الحل غير صحيح، فين يا ترى تكون المشكلة؟ طيب آخر سؤال، ليش يجد أغلب الناس صعوبة أساساً في الوصول للحل المناسب؟ طبعاً عندنا الكثير من هذه الأسئلة، لماذا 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 لماذا؟ والكثير إنه كمان من إنه إذا تغير شيء راح أسوي كده. هذه أكثر الأشياء اللي إحنا نتساءل فيها في حياتنا لما تمر علينا أحداث. أغلب الناس دائما يفكر من خلال الواقع اللي يمر فيه. كلنا مرينا بمشاكل وما زلنا نمر بمشاكل، وكلنا مر علينا تغيرات كثيرة في حياتنا. يعني لا يمكن نقعد سنة كاملة في حياتنا بدون ما يمر علينا أي نوع من التغيير، أي نوع من التحديات، أي نوع من المشاكل. ودائما يكون إيجاد هذه الحلول في الغالب يعني بيكون دائما من الحوادث اللي تمر علينا. تحدث مشكلة في مكان ما في العالم، نبدأ نختار الحل اللي يناسب هذه المشكلة. ننتقل مكان معين، تحدث شيء معين، نبدأ نشوف المشكلة ونحلها بناء على هذا المكان. بعض الناس تتوقف أحلامهم ويتوقفوا أساسا عن الحياة على أمل أنه إذا عشت في المكان الفلاني راح أسوي كده، إذا سافرت المكان الفلاني راح أكون كده، إذا درست التخصص العلاني راح أسوي بهذا الشكل، إذا تزوجت الزوج أو الرجل بهذه المواصفات راح يصير كده، إذا تزوجت الفتاة بهذا الشكل راح يصير كده، إذا فلان من الناس مات راح أرتاح أنا، إذا وإذا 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 كثير من إذا. والحياة كلها متوقفة على هذه الأحداث، ونعيش في هذه الدوامة طول الليل والنهار وما نعرف نخرج منها. إيش معنى هذا الكلام؟ معنى هذا الكلام إن إحنا أساساً في حياتنا ما عندنا قرار، ما عندنا أي نوع من القرارات، ولا عندنا أي نوع من الخطط، ولا عندنا أي نوع من التصور عن الحياة اللي إحنا نبغى نكون عليها. إنما قراراتنا وخياراتنا وخططنا قائمة على تجارب غيرنا. يعني نشوف غيرنا سوى هذا الشيء
ونجح فيه، نحن نمسك الخطة هذه ونبدأ نسويها. ولما ما نوصل نفس النتيجة نقول هذه الخطة ما تنفع. ما نقول الخطة هذه ما تنفع لي، إنما هذه الخطة ما تنفع. أنا جربت الشيء الفلاني ما نفع، أنا فعلت الشيء الفلاني ما ناسبني، هذا الشيء لما سويته كان خطأ. فاتخذنا من الواقع اللي يمر علينا من الأحداث هو منطلق لتفكيرنا، منطلق لخططنا، منطلق لأحلامنا، منطلق لكل شيء، لكل قرار يؤثر في حياتنا وفي مشاريع المستقبل. لكن هل هذا كله صحيح؟ طبعا كثير مننا أو أغلبنا يقول هذا صحيح، لأنه اللي يجرب المجرب يعني يكون عنده مشكلة في عقله، لأنه إحنا ما نجرب المفروض التجارب اللي مرت على الناس. لكن هل هذا الكلام صحيح؟ مع الأسف الشديد إنه هذا هو واقعنا، هذه هي حياتنا. نحن نسخ من آبائنا، نسخ من أمهاتنا، نسخ من مجتمعنا، نسخ من المشاكل اللي تمر في الحياة، في البلاد اللي نعيش فيها، في التجارب اللي نخوضها، نسخ. أبنائنا يجوا نسخ مننا بدون أي قرار. وهذا الشيء مع الأسف الشديد هو الشيء الغير صحيح على الإطلاق. ممكن بعضكم ما يوافقني على هذا الكلام ويقول طيب كيف نسوي، أو هذا الكلام نظري، أو هذا الكلام يعني غير قابل للتطبيق. الكلام هذا مو أنا اللي أقوله ولا الواقع اللي يقوله، هذا الكلام يقوله ديننا الحنيف، يقوله الإسلام، يقوله الله سبحانه وتعالى، يقوله النبي صلى الله عليه وآله وسلم. إن احنا ما نتخذ الواقع هو أساسا اللي ننطلق منه في القرارات وفي الخطط وفي إيجاد الحلول في أي شيء. إنما الصحيح إنه أساسا نحن عندنا فكرة، عندنا هدف، عندنا خطة، عندنا رحلة لازم نمضي فيها في الحياة، عندنا شيء نبغى نسويه. فنبدأ إحنا نفكر في هذه الأشياء بشكل مبسط جدا. مثلا ناخذ مثال بسيط، يعني والله أنا أبغى مثلا أحقق النجاح في جانب معين، طيب في الوظيفة، في الحياة، خلينا نختار الوظيفة مثلا أو في الحياة بشكل بسيط. فإيش راح أسوي؟ لازم السعي لتحقيق هذا الشيء. لما نقول السعي، كيف لازم يكون السعي؟ السعي يكون إن أنا أفهم أنا إيش أبغى، ماذا أريد، وماذا يحتاج هذا المشروع تبعي في الحياة أو في الوظيفة أو في الدراسة، وكيف لازم أخوض هذا الموضوع. طيب هذه الأساسيات يعني اللي أنطلق منها، وأبدأ بعد كده في السير نحوها. أبغى أدرس التخصص الفلاني في الجامعة، معناها أن أنا لازم يكون عندي هذا التخطيط من أيام أنا الثانوي. في الثانوية لازم أدرس وأجيب المعدل اللي يقبلوني فيه في هذه الدراسة الجامعية. طيب صار مثلا أنا والله لأي سبب من الأسباب قد يعني أخاف أني أنا ما أقدر أجيب المعدل هذا، لازم يكون عندي خطة بديلة، تخصص بديل أنتقل إليه. لكن في الأساس أنا لازم أعمل بجد للحصول على الشيء اللي أنا أبغاه. طيب الآن جبت المعدل المناسب، سجلت في الجامعة، معناها أن أنا أساسا حسجل في الجامعة مو بشكل عشوائي، لازم أكون قبلها عرفت الجامعات اللي تدرس التخصص، عرفت البلد اللي يدرس التخصص، التكلفة، عندي ملف كامل لهذه الرحلة التعليمية من وإلى. فأبدأ على طول، جبت معدل مرتفع أروح أسجل بالنظام المعهود في التسجيل في الجامعات. قد لا أقبل في هذا التخصص، قد لا أقبل في هذه الجامعة، انتهت الحياة، انتهى حلمي، لا، أتمسك أنا بالحلم تبعي أو بالرغبة في القيام بهذا الشيء. أسعى وأسعى وأسعى وأطرق 100 باب وأشوف كل طريق يؤدي إلى هذا الشيء إلين أدخل التخصص اللي أبغاه. والله أنا بذل جهدي ما دخلت التخصص هذا لأي سبب خارج عن قدرتي وعن إرادتي، معناها أصلا أنا عندي خطة بديلة، أدخل التخصص التالي وأدرس. طيب وبعدين بعد الدراسة لازم يكون عندي خطة. الواقع اللي أنا أعيش فيه مثلا يقول والله هذا تخصص يعني إذا خلصته حتى بعدين راح يكون ما في وظائف، ما في أي شيء. هل أنا أترك التخصص تبعي مثلا والحلم تبعي بناء على ما يقوله الناس وبناء على القوانين اللي كل يوم والتاني تتغير مثلا؟ لا طبعا، لازم أظل أنا متمسك بالشيء اللي أنا أبغاه
بعد دراسة واقعية له، وبدأت تطبيقه. ليش هذا الكلام كله؟ لأنه أساسا لما تتخرجوا من الجامعة أو تتخرجي من الجامعة راح يكون كل شيء يتغير. فربما في ذاك الوقت اللي قيل لك فيه انه مثلا، او قيل لك فيه انه ما راح ينفع تخصصك هذا ولا ينفع في اي شيء، ممكن تنقلب الموازين يكون هو هذا الشيء المطلوب. فيبدأ الانسان يتتبع الاشياء. هذا هو الاصل في المسلم، انه عنده خطة دائمة في حياته، ما يعيش بعشوائية، ما يعيش على امل انه يتغير شيء ويخطط بناء على انه يتغير شيء. ما هو الانسان لما اساسا يبني حياته على اساس انه هذا الامر لو تغير انا راح اسوي، هو اساسا راح يكون تغير، ورغبته تجاه هذا الشيء والحصول عليه حتكون تغيرت، وارادته راح تكون ضعفت، توجه اهتمام لشيء ثاني. فالتغيير في الكون هو سنة لازم يحدث بشكل معلوم او مجهول، بشكل مباشر او غير مباشر، عرفناه ولا ما عرفناه. لازم نفهم انه طبيعة الحياة هي كذا، متغيرة دائما، وفيها مشاكل وفيها أحداث وفيها تحديات، ولازم نعرف إنه إحنا لازم فقط نحن نتعلم كيف نتعامل مع هذه الحياة ونخطط لها. لكن نحن في الأساس نكون بدأنا من أنفسنا، نحن نبني داخل عقولنا خطة. احنا دائما نتكلم عن التخطيط، والكثير مننا يفكروا إنه عملية شاقة جدا وعملية صعبة ولا يستطيع أن يقوم بها إلا يعني اللي عنده علم يعني ليس له منتهى. والموضوع بسيط جدا، حدد ماذا تريد، كيف تريد الوصول إليه، بدون النظر للتحديات والعقبات الموجودة في البداية. إنما دائما يكون في خطة في البداية، في خطة قصيرة المدى، خطة طويلة المدى، خطة بديلة، وبعدين تمشي الإنسان مع الحلم تبعه أو الرغبة في تحقيق هذا الأمر. وإذا ظهرت معه مشاكل أو أي شيء يبدأ فقط بمعالجة المشكلة، بس مو تغيير الخطة كلها. ما يغير الخطة الإنسان، ويبدأ الإنسان أساسا يتعلم من هذه الطريقة في الأشياء البسيطة اللي ينطلق منها، أنه ينظم عقله، يتعرف على نفسه ويتعرف على الجوانب الفكرية والذهنية والمهارات اللي عنده، ويبدأ يبني قاعدة فكرية ينطلق منها للحياة. نحن دائما نشوف أو نقرأ عن قصص الناجحين، لكن نحن اللي نشوفه ونقرأ هو الجزء الأخير من القصة وليس الجزء الأول. كلهم لما يبدأوا دائما من الصفر أو حتى من تحت الصفر، وينطلقوا في الحياة من هذا الشيء فقط، الحلم والشغف اللي عندهم. أنا أبغى أحقق الشيء الفلاني، أنا أبغى أحصل على الشيء الفلاني. كل المعطيات في الحياة تقول خلاف كذا، كل المعطيات في الحياة تقول لن تحصل على هذا الشيء، لن تكون عندك هذه الشغلات، لا يمكن، هذا الطلب مستحيل. لكن العاقل كل ما سمع هذه الكلمات هو يعرف تماما أنه قاعد يمشي خطوة في اتجاه الهدف تبعه، وفي خطوة قوية جدا وكبيرة جدا في الاتجاه الصحيح لتحقيق أحلامه في الحياة. كثير مننا سمع هذا الكلام، كثير مننا واجه الإحباطات في هذا الجانب، أنه ما نقدر نسوي شيء، ما نقدر نغير الواقع، ما نقدر أساسا نكون يعني الشيء اللي احنا نبغى نكون عليه. والكثير مننا عندنا الأحلام والأمنيات اللي احنا نقول نبغى نحققها، لكن واقعنا مختلف، ظروفنا مختلفة وحياتنا المختلفة تجعلنا نحط كل هذه الأحلام وهذه الإمكانيات وهذه الأمنيات كلها في صندوق ونقفل عليها وننساها تماما. وبين الحين والآخر نتذكر فقط إن إحنا والله كنت أنا أبغى أسوي زي كذا، وكان ودي أدرس كذا، وكان ودي أشتغل الشغلة الفلانية، وكان ودي وكان ودي وكان ودي. ولما نسأل ببساطة طب ليش ما سويت زي كذا؟ والله الظروف ما ساعدتني. الظروف لن تساعد أحد أبدا. ما في ظروف تيجي مهيئة مفصلة لحياة الأشخاص ولحياة الناس حتى يستطيعوا إن هم يحققوا أمنياتهم ويحققوا ما يطمحون إليه في واقع الحياة. طيب لو حبينا ناخد قصص واقعية، خلينا أحكي لكم عن بعض التجارب الواقعية أو قصص تحدث دائما.
بعضنا قد يعزف عن الزواج. ليش؟ رجال ونساء يعني طبعا. ليش طيب؟ السبب ببساطة أنه يكون يسمع دائما مشاكل المتزوجين، دائما مشاكل الأزواج، يعيش في جو كله يعني إما طلاق مرتفع وإما علاقات زوجية سيئة أو تجارب سيئة. أو بعضنا مثلا يكون متزوج لكن يسمع عن مشاكل الأبناء وتربية الأبناء وعقوق الأبناء. أو بعضنا مثلا يكون يعني يعيش في جو في وسط الناس يتعاملوا بالكذب والخداع والغش، ما هم صادقين يعني. هذولا إيش قراراتهم دائما في الحياة؟ نلاقيهم إيش يسووا؟ ما أبغى أتزوج. ليش ما تبغى تتزوج أو ليش ما تبغى تتزوجي؟ والله كل اللي حولي عقدوني من الزواج، كرهوني في الزواج. ما عاد عرفت أنا يعني كيف الناس عايشين بهذا الشكل، يا محل العزوبية سواء النساء ولا الرجال، كثير منهم بهذا الشكل. ليش طيب؟ والله أبوي وأمي عقدوني طول الليل ونهاري عندهم مشاكل، أو مثلا أختي عندها مشكلة مع زوجها، أو أخوي دائما مع زوجته في مشاكل، أو صديقي ما أدري إيش، أو الزواج خنقة، ما أقدر أتحرك، ما أقدر أروح، ما أقدر أجي، تكاليف ومسؤوليات مرة صعبة. طيب يكونوا مثلا متزوجين، ليش ما تجيبوا أطفال؟ أعوذ بالله من اللي يسمعوا الواحد من عقوق الأبناء لآبائهم يكره أنه يجيب أطفال أساسا. أو هذا الزمن صعب جدا نحن نجيب أطفال. ليش طيب صعب؟ الظروف صعبة والاقتصاد صعب وتربيتهم صعبة والتحديات صعبة والفتن كثيرة جدا وما نقدر نسوي أي شيء معاهم. فما أبغى أجيب أطفال أبدا أبدا أبدا. طيب ليش ما تدرس التخصص الفلاني؟ أوه التخصص الفلاني في البلد الفلاني ما يقبلوا فيه، التخصص الفلاني للجنسيات الفلانية ما يقبلوا فيه، الجامعات هذه ما تقبل إلا بمعدلات مرتفعة معقدة، لا والله أنا أبغى أدرس مثلا في الخارج. طيب وبعضهم يؤجل كل أحلامه لحين الانتقال لبلد ثاني. والله لو سافرت أوروبا راح أعيش مرتاح، راح أعيش مبسوط، لو سافرت في البلد الفلاني راح أكون كذا، لو رحت المكان الفلاني راح أكون كذا. طيب كل هذه القصص هذه حقيقية طبعا، وإحنا كلنا نسمعها طول اليوم، نسمعها وطول الوقت نعيش معاها. أصلا نحن نتعامل بهذه الفكرة في الحياة الخاصة فينا نحن. بس هذا كله صحيح؟ غير صحيح. الحياة قاعد تمشي ولا تنتظر أحد وما تنتظر أي أحد. القطار الزواج يمر والمرأة ولا الرجل وصلوا لمرحلة يعني كبيرة جدا من العمر، فاتهم زهرة العمر في هذا الموضوع، يتأخروا في الإنجاب بسبب هذه القرارات، يصير صعب جدا إنجاب الأطفال، بعدين تقع الحسرة. وتأجلت كثير من المشاريع على أمل أسافر المكان الفلاني والبلد الفلاني عشان أعيش فيه، يكتشف الإنسان أن عمره كله راح وهو في نفس النقطة ما تحرك منها، فقط بأحلامه تحرك. والناس تانية تعيش في وسط ناس تكذب ولا تتعامل بالغش ولا تتعامل بأي شيء ويكونوا هم صادقين ويتغيروا. ليش تغيرت يا فلان ولا ليش تغيرت يا فلانة؟ والله من كثر ما مر علي من الكذابين والغشاشين والدجالين أدركت أن الحياة كلها هي كده، بدون هذا الشيء ما راح يمشي. فيتغير الإنسان من الأبيض للأسود، من الصح للخطأ، يقف في جانب وجانب في الحياة. هذا اللي يحدث دائما في واقعنا نحن، وننتظر نحن أن الواقع يتغير عشان نحن نتغير بأفكارنا وقناعاتنا وتجاربنا وخططنا أساسا. والحقيقة أن الواقع ما راح يتغير إلا إذا نحن قررنا أساسا أن نحن نتغير ونصنع الفرق، ونبدأ ننطلق في رسم خريطة صحيحة لما نريد وللواقع الذي نرغب أن نعيش به. العيش مع واقع نريده هو أمر ممكن وليس أمر مستحيل أو صعب وكلام نظري فقط. طالعين فاصل وراجعين لكم نكمل هذا الموضوع المهم اللي يهمنا كلنا ويمس حياتنا دائما، كل يوم نحن نتكلم فيه ونناقشه مع الآخرين. فاصل، لا تروحوا بعيد. صام وقام وطاف بالبيت الحرام، طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام.
لم يكن الإعلام وليد عصر من العصور أو حضارة من الحضارات، فلا يوجد زمن من الأزمنة قديما أو حديثا إلا واحتل الإعلام مكانة فيه. ومن هنا انطلق راديو سلام مستخدما جميع الوسائل المتاحة على الأقمار الصناعية ومنصات البث على الإنترنت والتطبيقات ليصل إلى جمهوره، ليكون وسيلة إعلامية مسموعة متخصصة في الشأن الإريتري، ويبث باللغتين العربية والتجرينية على مدار الساعة. راديو سلام يخاطب المجتمع الإريتري كافة بجميع مكوناته، ويتفاعل مع قضاياه لترسيخ الانتماء وتجديد الوعي وتحقيق السلام والريادة، ويبث على الأقمار الصناعية والمنصات الإلكترونية كافة. وكانت أهدافه تعزيز قيم السلام والإخاء والتصالح والعيش المشترك، نشر قيم الإسلام وأخلاقه وتعزيز الأعراف والأخلاق الفاضلة، ترسيخ مكانة المرأة وتفعيل دورها في المجتمع والعناية بقضايا المرأة والطفل والشباب وكبار السن، المساهمة في التنمية ومواجهة الفقر والجهل وتوطين اللغة العربية. اكتمل بث راديو سلام على المنصات التالية: على القمر الصناعي نايل سات على التردد 12687، وعلى متجر الأندرويد والأبل، وعلى الموقع الإلكتروني سلامميديا61.com، وعلى جميع وسائل التواصل الاجتماعي. راديو سلام، سلام ووئام. طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام. طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام. تستمعون الآن إلى برنامج المرأة والحياة مع الأستاذة خديجة برهان. رجعنا لكم بعد الفاصل نكمل موضوعنا لحلقة اليوم، صناعة الواقع الذي نريد. خلوني أحكي لكم بعض القصص الواقعية مما مر علي ومما عرض علي طوال فترة عملي في موضوع الاستشارات والكوتشنج، وهي حقيقة يعني أنا لامستها من واقع مباشر، يعني مو شيء من الخيال. خلينا نجيب أول قصة ونحكي أول قصة. هذه القصة هي لشخص كان عنده حلم أنه يعمل في الإذاعة، لكن ما عنده أي مواصفات تساعده أنه يعمل في الإذاعة. فكان لما يبحث عن عمل يعني ما يجد أساسا عمل بصعوبة، وبمية واسطة وواسطة حصل عمل في إذاعة معينة. لكن إيش طبيعة عمله؟ أنه يسوي الشاي والقهوة فقط. لكن قبل ما يسوي الشاي والقهوة، لما راح للمقابلة الشخصية قال له مدير شؤون التوظيف قال له أنت إيش جاي تشتغل عندنا؟ ما عندك أي شيء يعني؟ قال له أنا أساسا متقدم لهذه الوظيفة على أساس أني أنا أعمل عندكم مذيع. طالعوا في قسم التوظيف، طالعوا من فوق وتحت. قال له ما عندك ولا مؤهلات، ما عندك مؤهلات جامعية عشان تشغلك في قسم اللي هو الإذاعة. قال له لكن أنا عندي الحلم والرغبة أني أنا أشتغل في الإذاعة. المهم سخر منه، قال له بالكثير أنا أقدر أشغلك فقط في الكافتيريا عندنا، تجيب شاي قهوة. فقبل بالوظيفة ويسوي شاي وقهوة ويجلس يتسمع للمذيعين كيف يشتغلوا وكيف يصوروا، وطول الليل والنهار هو معه خلاص. وهو شغفه طول الوقت انه يشتغل مذيع، متخيل نفسه صورته الذهنية عن نفسه انه هو مذيع يقدم برنامج وبس. واستمر في هذا العمل سنة، سنتين، 3 سنوات. 3 سنوات خلاص كلهم كانوا عرفوا تماما وعرفوا هذا الحلم تبعه ويضحكوا عليه، وهو يروح ويجي ويجيب لهم القهوة والشاي وبس. في يوم من الأيام واحد من المذيعين في حلقة من برنامج كانت راح تكون مباشر ما جاء، صار معه حادث وما جاء. فين المذيع الفلاني؟ فين المش عارف ايش؟ ما في والله ما جاء. ليش؟ صار معه حادث. طب ايش نسوي؟ ايش نسوي؟ طالعوا المذيع البديل، ما في ابدا، ما في. ايش نسوي وايش نسوي؟ يعني متعرضين لاحراج شديد جدا، يعني ما هم لاقين اي حل ولا حل بديل.
فلما شافوا هذا الرجال طالعوه كذا، قال لهم ايش رايكم انا اقدم لكم الحلقه حقته اليوم؟ انا دائما اتابع الحلقه حقته واعرف البرنامج كيف يقدمه. فهم فقط من باب الاضطرار وافقوا انه يقدم حلقه يعني اضطراريه هذاك اليوم. قدمها احسن من المذيع الاصلي للبرنامج، قدم الحلقه بطريقه افضل بكثير من المذيع الاصلي. اندهشوا تماما. فانتقل بعد كده، بعد ما شافوا هذه التجربة الحية مباشرة على الهواء كيف تعامل وكيف قدم الموضوع وكيف كان أسلوبه، على طول عينوه مذيع. هذا واحد من النماذج اللي ما قبل إن الواقع يحكم عليه ويتخلى عن حلمه، إنما تمسك به وكان قريب تماما، لكن في الوقت المناسب قدر إنه يحقق حلمه. قصة تانية حقيقية لفتاة طول عمرها هي عندها صورة ذهنية للزوج اللي هي تبغى تتزوجه، بغض النظر إذا كان خيال ولا أحلام. المهم هي عندها صورة ذهنية للرجل اللي تبغى تتزوجه والحياة اللي تبغى تعيشها. وكل ما جلست مع عائلتها ويصير هذا الكلام تقول لهم أنا أبغى أتزوج كذا وكذا، بالمواصفات تعطي. فكلهم كانوا يضحكوا عليها ويقولوا لها إيش هذا الكلام؟ هذا أنت جالسة تحلمي. تقول لهم ما في مشكلة، خلوني أحلم. وكل مجلس عيد نفس الكلام، وفي كل مجلس تسمع نفس الإحباط، يعني أحلام، خيالات، ما في شيء زي كذا. الواقع ما يساعد أساسا، هذا الكلام بس في الكتب. هذا هي ظلت متمسكة بهذا الحلم وما تنازلت عنه. لما نقول ما تنازلت عنه، هل كان حلمها غير قابل للتطبيق في الواقع؟ لا، كان ممكن، لكن ظروفها ما تساعدها. المشاكل اللي حواليها والصعوبات اللي في حياتها ما تساعدها. طب إيش اللي صار بعد كده؟ هذه البنت كملت دراستها الجامعية، والحلم هذا اللي في ذهنها يكبر لنوع الشخص اللي لازم ترتبط فيه. إذا ما يكون بهذا الشكل فهي مقررة سلفا، عندها خطة بديلة إنها ما راح تتزوج، إنها ما راح يعني تتجه في اتجاه آخر في الحياة، لكن لن تقبل بأي شيء آخر. وبالفعل لما بدأ مرحلة أنه يتقدم لها الخطاب، كان الجميع يقول لها هذا كويس، هذا أحسن، ما في داعي للكلام حقك، هذا الحلم حقك تبعك صعب يعني جدا، راح يروح عليك القطار، كل الناس اللي في سنك تزوجوا. وهي أبدا ما في ولا شعرة تنزل عن الحلم، والرغبة في أنها تحققه. وهي كانت تسعى لإيش؟ أول شيء تسعى أنها تبني نفسها حتى تكون مناسبة لهذا الحلم، يعني ما ضيعت وقتها في الخيالات والتأملات، إنما عاشت حياتها عادي جدا، تدرس تشتغل وكل شيء. ولما جاء الوقت المناسب بالفعل قابلت الرجل المناسب لها وتزوجته وعاشت الحياة اللي تبغاها زي ما تخيلتها، حتى أنه أهلها استغربوا تماما أنه شافوا في حياتها تفاصيل هي كانت تذكرها زمان، تقول أنا أبغى يكون عندي كذا وكذا وكذا وكذا. صاروا هم يذكروها، يقولوا لا تتذكر لما كنت تقولي أبغى زي هذا الشيء؟ شوفي في بيتك موجود. هذا واقع ولا مو واقع؟ هذا واقع. نجيب قصة شوية كمان من بعيد. في زمن معين من الأزمنة حدث طاعون في بغداد، وقفلت بغداد لأنه وباء الطاعون ممنوع أنه أحد يخرج ولا أحد يدخل، هذا حكم في الإسلام. لكن كان في رجل في مكان آخر من العالم أو من الحياة أو من المدن كان يقول والله لأذهبن إلى بغداد وأبيع التمر هناك. وكانوا الناس يضحكوا عليه، يقولوا له تروح بغداد تبيع التمر؟ بغداد تصدر تمر مو تشتري منك تمر. كان يقول والله لأذهبن وأبيع التمر هناك. وبالفعل طلع بقافلته وراح لهم، وصل بغداد لقي البوابات كلها مقفلة. سأل إيش المشكلة؟ قال والله جاء في بغداد طاعون وأقفلت المدينة كلها، لا حد يدخل لا حد يخرج. قام هو والجمال حقه والبضائع كلها قعدوا برا بوابات بغداد، والناس تضحك، إيش جاي تبيع تمر في بغداد وأصلا بغداد فيها طاعون؟ إنما هو ظل متمسك بالفكرة وجلس. مضى يوم، يومين، 3، هو يطالع ينظر يشوف. بعد ما مضى أسبوعين تقريبا شهر، شاف رجل من فوق أسوار بغداد يخرج منها. فلما خرج لقي في وجهه مين؟ لقي في وجهه هذا الرجل الذي يبيع التمر. فقال له يا أخي هل معك طعام تعطيني إياه؟ قال له إيش خرج؟ قال له والله في طاعون يعني، لكن أنا ما أقدر. قال له خرجت. قال أعطاه تمر وأكل منه. لما أكل من هذا التمر كم يوم، الرجل هذا المصاب بالطاعون اتعافى، شفي تماما. فإيش سوى؟ رجع قال لهم يا قوم
هناك رجل يبيع التمر خارج بغداد، أسوار بغداد، يشفي من الطاعون. أنا أكلت منه وتشافيت. نتيجة عملية. قاموا فتحوا الباب ودخلوا هذا الرجل والجمال والتمور، وباع كل التمر في داخل بغداد. هذه قصة حقيقية، يعني ما جبنا شيء من الخيال. إيش معنى هذا الكلام؟ معنى هذا الكلام إن إحنا بصفتنا مسلمين مأمورين تماما إن إحنا يكون عندنا دائما حسن ظن بالله سبحانه وتعالى. مأمورين دائما إن إحنا نخطط حياتنا، ما هي عبثية يعني، ونمشي مع الظروف والأحداث. ليست بهذا الشكل. النبي صلى الله عليه وآله وسلم لما في معركة الخندق، لما جلس يكسر الصخور مع أصحابه، كان يقول الله أكبر، كنوز كسرى، الله أكبر، يعني كل حجر ينفتح ويكسره كان يصف لهم ماذا سوف يحدث بعد ذلك. طيب النبي صلى الله عليه وسلم الآن الأحزاب مجتمعين ومعركة والريح من هنا والريح، يعني كيف يكون لنا هذا كنوز كسرى؟ ولا لما دخل الغار مع أبو بكر الصديق في أول الهجرة، لما سراقة بن مالك تبعهم وتحصلوا عليه، ولما شافهم إيش النبي صلى الله عليه وسلم وعده؟ قال له ألك بسواري كسرى؟ الآن النبي صلى الله عليه وسلم جالس لاجئ ويفر ومتخبي ووضعه صعب جدا، يعني يعطي وعد بسواري كسرى، يعني غير منطقي. بالعقل الواقع اللي كان فيه النبي صلى الله عليه وسلم صعب جدا هذا الكلام. أصلا هو لازم ينجو بنفسه، مو بسواري كسرى. سواري كسرى يعني الدول العظمى في هذه الأيام. لكن سراقة صدق النبي صلى الله عليه وسلم وتركه وراح. ولما جاءت الفتوحات في عهد عمر بن الخطاب، نادوا سراقة لما جاء الغنائم، قالوا له هذول السوارين اللي أخبرك النبي صلى الله عليه وسلم بهم. فهنا نعرف تماما أن الواقع شيء ونحن شيء مختلف. ما يحدث حولنا شيء ونحن شيء مختلف تماما. الصحيح أنه إحنا دائما لازم نفكر، يعني نغير تفكيرنا حسب ما نحن نحمل من قناعات، من مفاهيم، من قاعدة فكرية ننطلق منها. ما نفكر من خلال الواقع، من خلال المشاكل، من خلال الأحداث اللي تحدث. ممكن بعضكم يقول هذا الكلام مو صحيح، الآن الناس قاعدة في حرب، الناس الآن قاعدة تخرج من بلاد، الناس قاعدة تصير فيها كذا، والناس ما اختلفنا. لكن هل معنى أنه هل في حروب في بلد والناس لسه ما قاعدة تتزوج مثلا؟ لا، قاعدة تتزوج. هل في حروب في مكان والناس ما قاعدة تنجب أبناء؟ لا، قاعدة تنجب، قاعدين يأكلوا ويشربوا ويعيشوا عادي جدا. يعني الحياة ماشية. طالما إن الحياة ماشية وماشية، معناها لازم تمشي بخطة، ما تمشي عشوائيا. لازم يكون عندنا خطة. أنا أبغى الشيء الفلاني، لازم أعرف كيف أحصل عليه. أنا أبغى الأمر الفلاني يحدث في حياتي، لازم أعرف كيف أوصل له. لازم أعرف تماما أن تخطيطي هذا هو أول طريق للوصول لهذا الهدف. في قصة حقيقية قبل بضعة أيام صارت مع صديقة لي. هي تعرضت لصدمة، يعني من المخاوف، يعني من الأمراض، من الزلازل، من أي شيء، يعني نوع من الصدمات النفسية. وتعالجت فترة طويلة يعني عند طبيب. كان سبحان الله الكلام هو إيش؟ إنه أفضل علاج لهذا الموضوع إيش هو؟ اللي هي نسيته تماما من واقع أن هي مسلمة، إنه تغير نظرتها للشيء. الإنسان راح يموت بمرض، بزلزال، بأي شيء. الموت يعني أمر حتمي، بدون أي شيء كمان ممكن يموت. لكن الخوف المبالغ فيه أدى إلى المرض، أدى إلى العزلة، أدى إلى أنه الإنسان يعني اتخذ تدابير قاسية جدا في حياته حتى ما يحدث هذا الأمر. فكان الحل إيش هو؟ أنه تغير طريقة التفكير للنظر للشيء. لما يكون في الإنسان في مشكلة، لازم يبدأ ينظر للمشكلة والجوانب المشكلة بشكل إيجابي. لما نقول بشكل إيجابي، الإيجابية اللي تأتي من خلال نحن مسلمين أول شيء، الإيجابية اللي النبي صلى الله عليه وسلم أمرنا فيها، الإيجابية اللي الله سبحانه وتعالى في الحديث القدسي قال فيها أنا عند ظن عبدي بي فليظن بي ما يشاء. لما الله سبحانه وتعالى في الحديث القدسي قال هذا الكلام، مو معناها في أمور يعني الآخرة، لا، في أمور الدنيا، في مطالب الدنيا. أنت إيش تبغى من الله؟ الطلب من الله سل تعطى. لما تدعو الله وتبغى الشيء من الله،
معناها أنت عارف تماما أن ربي راح يعطيك هذا السؤل تبعك أو هذا الطلب تبعك، سواء كان من أمور الدنيا سواء كان من أمور الآخرة. لكن إيش المطلوب إذا منك؟ معناها أنه أنت تشرع وتبدأ في العمل للحصول على هذا الشيء. في ناس كثير مثلا تقول مثلا أنا أبغى شيء، مثلا أبغى فيلا، أبغى سيارة، أبغى يكون عندي. ماشي، ما في مشكلة، ما في أي شيء أو سبب يمنع أنك تحصل على هذا الشيء. لكن ماذا سوف تفعل؟ هل راح يكون أمنيات فقط في مكان الإنسان هو قاعد، ولا راح يكون الإنسان يعمل للوصول والحصول على هذا الشيء؟ هل هو راح يكون مستعد لحين حصول هذا الأمر؟ يعني حتى الناس اللي تطلب الغنى، هل هم مستعدين يتعاملوا مع المال؟ هل هم فاهمين فكرة المال؟ هل عارفين كيف ينفقوا المال؟ هل عارفين كيف يستثمروا المال؟ ولا هو بس يعني خلي يجيني مال بعدين أفكر؟ طب ممكن يجي المال والإنسان ما عنده عقل ويضيع هذا المال كله. طيب هذول اللي يبغوا أبناء، أبغى يكون عندي أولاد وأحفاد يعني ذرية وعزوة، ماشي، الله سبحانه وتعالى بإذن الله راح يعطيك هذا الشيء، لكن أنت مستعد لتحمل تكاليفهم؟ تكاليف لما نقول مو أكلهم وشربهم، تكاليف تربيتهم، تكاليف تعليمهم، تكاليف التعامل معهم، تنشئتهم التنشئة الصالحة. مستعد ولا مو مستعد؟ لازم الإنسان يكون عارف قدراته لما يبغى أمنية يحققها، هل هو مستعد ولا لا؟ السؤال الصح لازم يكون هل أنا مستعد عندما تتحقق هذه الأمنية أو هذا الأمر الذي أرغب فيه أن أتعامل معه بطريقة صحيحة، أم أنا أريد فقط أن أجرب؟ طالعين فاصل وراجعين لكم، لا تروحوا بعيد. طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام، طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام. لم يكن الإعلام وليد عصر من العصور أو حضارة من الحضارات، فلا يوجد زمن من الأزمنة قديما أو حديثا إلا واحتل الإعلام مكانة فيه. ومن هنا انطلق راديو سلام مستخدما جميع الوسائل المتاحة على الأقمار الصناعية ومنصات البث على الإنترنت والتطبيقات، ليصل إلى جمهوره ليكون وسيلة إعلامية مسموعة متخصصة في الشأن الإريتري، ويبث باللغتين العربية والتجرينية على مدار الساعة. راديو سلام يخاطب المجتمع الإريتري كافة بجميع مكوناته، ويتفاعل مع قضاياه لترسيخ الانتماء وتجديد الوعي وتحقيق السلام والريادة، ويبث على الأقمار الصناعية والمنصات الإلكترونية كافة، وكانت أهدافه تعزيز قيم السلام والإخاء والتصالح والعيش المشترك، نشر قيم الإسلام وأخلاقه وتعزيز الأعراف والأخلاق الفاضلة، ترسيخ مكانة المرأة وتفعيل دورها في المجتمع والعناية بقضايا المرأة والطفل والشباب وكبار السن، المساهمة في التنمية ومواجهة الفقر والجهل وتوطين اللغة العربية. اكتمل بث راديو سلام على المنصات التالية: على القمر الصناعي نايل سات على التردد 12687، وعلى متجر الأندرويد والأبل، وعلى الموقع الإلكتروني سلامميديا61.com، وعلى جميع وسائل التواصل الاجتماعي. راديو سلام، سلام ووئام. طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام، طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام. تستمعون الآن إلى برنامج المرأة والحياة مع الأستاذة خديجة برهان. رجعنا لكم مرة تانية مستمعي راديو سلام حول العالم. اللي نبغى نقوله إنه كل شيء ممكن، لأن كل شيء أول شيء بيد الله سبحانه وتعالى. كل شيء، أي شيء قد يكون مستحيل بالنسبة للإنسان، مستحيل بالنسبة للظروف، مستحيل بالنسبة للمعطيات من حوله، مستحيل بالنسبة للأوضاع اللي يمر فيها، مستحيل. لكن ما في شيء عند الله مستحيل. أول شيء لازم نؤمن بهذه الفكرة ونؤمن فيها إيمان عميق جدا، ثم بعد ذلك لازم نكون حددنا تماما نحن إيش نبغى.
في أي جانب من الحياة إيش نبغى، حتى لو كان جانب تافه مو مهم الناس كيف تنظر له، المهم أنا كيف أنظر له. لازم أحدد تماما، ولازم يكون عندي في ذهني صورة ذهنية يعني كاملة عن هذا الشيء. والله أنا أبغى السيارة الفلانية، لازم يكون أنا عارفة إيش لون السيارة، موديل السيارة، نوع السيارة، سنة الإنتاج، إيش المواصفات اللي أنا أبغاها. مو إحنا نقول دائما الأحلام مجانا، لكن خلينا نكون هذه المرة الأحلام تكون حقيقية، حتى تكون يعني واقع موجود نقدر نلمسه، ما تبقى فقط في ذهننا. والله أنا أبغى أسكن في بيت، لازم أحدد أنا بيت كيف شكل البيت، بيت حلو، حلو بمفهوم مين؟ مفهومي أنا لازم يكون، مو مفهوم الناس. كم عدد الغرف، كيف نوع الأثاث، إيش أبغى في هذا البيت. هذه التفاصيل مهمة جدا في تحقق الأشياء أو في رؤية الأمور على أرض الواقع، حتى نحن نقدر نصنع الواقع اللي نبغاه. أبغى أتزوج مثلا، يقول الرجل أبغى أتزوج، لازم يحدد إيش يبغى، يبغاها طويلة قصيرة، يبغاها كذا، ولا يبغى مواصفات. لازم يكون عنده ورقة على الأقل يكتب فيها المواصفات اللي يبغاها، سواء كانت مواصفات خارجية سواء كانت مواصفات عقلية أو داخلية. المرأة تبغى تتزوج مثلا، لازم يكون عندها مواصفات، مو أتزوج أي واحد. أي واحد ممكن، أي واحد يتزوج، ممكن صالح أو طالح، ممكن فاسق، ممكن أي شيء. لكن لما تحدد تماما أنا أبغى كذا، صالح مثلا، أو عمله بهذا الشكل، أو دخله كذا، ويكون عمره في هذا الشكل. التفاصيل مهمة جدا. التفاصيل هي اللي تخلي الإنسان أول شيء يشوف ما يريده وما يتمناه في ذهنه، ثم بعد ذلك يشوفه في واقع الحياة. أبغى الوظيفة الفلانية، لازم الواحد يحدد، أبغى وظيفة وخلاص تعيشني وتسترني، معناها أي وظيفة ممكن إنسان يشتغل فراش، ممكن يشتغل أي شيء، قد حتى ربما يعمل في الحرام، يعني هذا عمل. إذا إنسان لازم يحدد. الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم قال ادعوني أستجب لكم، بس ادعوني مو بالكلام، ادعوني عمليا، يعني حددوا أنتوا إيش تبغوا وقولوا، يعني لازم أنتوا تشعروا فيه وتعرفوا تفاصيله، ولا الخير كثير وكل شيء ممكن بيد الله سبحانه وتعالى. فهنا احنا عندنا مشكلة كبيرة جدا تواجهنا، انه احنا ما عندنا ثقة اثناء دعوتنا لله سبحانه وتعالى. الثقة هذه ما هي موجودة كثير. احنا بنجرب على الله، لما ندعي نجرب على الله. ممكن الدعاء الوحيد حتى اللي، او حتى بعض الادعية كمان اللي احنا ندعيها للآخرة، يعني شاكين احنا ممكن وممكن الموضوع. فهل يجرب الله سبحانه وتعالى؟ على الإطلاق طبعا. إذا الإنسان ما يكون موقن أن الله قادر أن يستجيب دعائه، وواثق تماما، ويعمل للأمر الذي يريد الحصول عليه، سواء كان من أمور الدنيا ولا من أمور الآخرة، ويخطط له ودائما عينه على الشيء اللي يبغاه، كيف راح يتحقق؟ ما راح يتحقق أبدا. وعلى فكرة هذه الشغلة هي سنة كونية، ما هي خاصة بالمسلمين، بدليل أن الكفار مثلا اللي نشوفهم الآن وصلوا مثلا زي حقين فيسبوك ولا شيء، ولا نقرأ مثلا يقول لك والله بدأ من الجراج، صح بدأ من الجراج، عينه على الهدف، لكن هو اشتغل وشاف كل فرصة ممكنة، يعني استخدم الأسباب الدنيوية للوصول للهدف تبعه. لكن احنا عندنا أسلحة أقوى منهم بكثير، أو اللي هو أول شيء ثقتنا بالله سبحانه وتعالى أنه هو قادر على هذا الشيء. هذا أول شيء ننطلق منه، ثم نخطط. وكل ما يكون تخطيطنا نحن فيما يعني في خير لنا وللآخرين، دائما يظهر الله في الوقت المناسب المعينات لهذا الأمر. يظهر أشخاص مثلا، ممكن الإنسان يقول كلمة في مكان، هذه الكلمة هو قالها وبس ونسيها، لكن في من التقط هذه الكلمة ثم تتبع هذا الشخص ووصلوا لخير عظيم جدا. من أجمل القصص اللي مرت علي وقرأتها، وهي قصة حقيقية جدا، هي عن شخص فقير جدا لكن كان هو بار بأمه. فيوم من الأيام راح عند أمه يزورها، فبيقول لها يعني يسلم عليها ومش عارفة، فتقول له شوف يا ولدي، هذه فاتورة الكهرباء جات بهذا المبلغ الفلاني، فلو تسددها. قال لها يا أمي والله ما عندي في جيبي غير هذا المبلغ اللي انت ذكرتيه، لكن ليه ما تكلم إخواني؟ قالت والله أستحي منهم، لكن منك ما أستحي. فالمهم أخذ الفاتورة، قال والله ما راح أقدر، لكن خليني أشوف أتدبر الأمور. وهو في نفسه يقول يا رب والله أنا يعني ودي أسدد هذه الفاتورة لأمي، لكن ما عندي إمكانيات، وإذا جاني لكن خير بإذن الله أسدد لها. وهو أساسا يعني يسعى في طلب رزقه ويمشي مع الرزق، يعني يتتبع فين في ممكن عمل هنا، في شغل هنا، في ممكن مصدر دخل بهذا الشكل. فهذاك اليوم شاغل نفسه بموضوع فاتورة أمه، وأنه يتوسع شوية في
عمله عشان يقدر يعين أمه بهذا الشكل ويبرها. فواحد من أصحابه عزموا على العشاء، فرح عادي عشاء أصحابه مش عارفة إيه، عازم فيها شخص جديد، ففلان وعلان ومين هذا ومين هذا تعرفوا عليه. طيب هذا إيش يشتغل؟ والله ما عنده شيء، يعني شغله يعني ماشي حاله. والشخص الجديد اللي عايش جالس معاهم هو غني جدا، لكن هذا الشخص الفقير ما يعرفه لأنه عضو جديد يعني في أصحابه. فالمهم هذا الغني عرف تماما أنه هذا الرجل عنده ديون، وهو يسعى يعني لتسديد ديونه وأنه يزود مصادر دخله، فحب أنه يعني كده لطافته وخلقه عجبه تماما، حب أنه يهديه شيء، فقال له خذ هذا الشيك. إيش الشيك وما شيك؟ تعرفني ما أعرفك؟ لا والله ما أعرفك، بس إنما يعني أصحابك ما شاء الله أثنوا عليك بخير وذكروا فيك شيء طيب. قال طيب، قال ليش؟ هدية هدية ما في مشكلة. لما أخذ الشيك لقي المبلغ اللي طلبته أمه لتسديد الفاتورة كان ممكن 500 ريال شيء زي كده. المبلغ اللي جاله في الشيك كان 100,000 ريال. فهو ما صدق، يعني قاعد يشوف هذا المبلغ، راح على طول ترك العزيمة كلها وراح عند أمه وجالس يبوس يدها ورجلها ويقول لها مو بس أسدد هذا الشيك الفاتورة تبعك، إنما أسدد أشياء كثيرة. قال لها شوفي يا الله إيش رزقني. هذا شكل من أشكال السعي في الرزق، الثقة بالله سبحانه وتعالى، والتخطيط المسبق. تخطيط بسيط لكن حصل على نتائج سريعة جدا. فهنا كل ما يكون نحن تخطيطنا فيما يرضي الله وفيما فيه خير لنا ولأنفسنا وللآخرين، ونتوكل على الله ونمشي مع الخطة تبعنا ومع الهدف ومع الحلم، الشيء اللي احنا نبغى نحققه، راح نلاقي له أكيد مخرج. قد يكون ممكن مو الباب اللي احنا نتوقعه راح ينفتح، ممكن ينفتح الباب اللي احنا ما توقعنا أساسا أنه ممكن يفتح، ممكن احنا واقفين في الباب الغلط فينفتح الباب الصح. لكن كل ما احنا تمسكنا وعملنا، هذا المهم. العمل هو المهم مو الأمنية فقط، لأنه كثير من العمر يمضي والناس كلها عندها أمنيات وأحلام ولا تتحقق، وتقول لك احنا كلنا كنا نتمنى كده. طيب ماشي تمنيته بس ماذا عملته؟ فالعمل هو المهم، لكن التخطيط أهم بكثير من هذا كله، لأنه التخطيط يساعدك في كيفية معرفة القيام بهذا العمل، كيف ممكن تعمل. من هذا السؤال اللي من ضمن الأسئلة اللي احنا سألناها، قلنا ليش بعض الناس تختار الخيار الصعب في إيجاد الحلول؟ لأنه دائما الإنسان عنده ظن أنه الحل الصعب هو دائما الحل السهل، في حين الحل الصحيح، في حين قد يكون الحل السهل البديهي هو الحل الصحيح دائما. فمن الآن فصاعدا خلونا ننتبه للحلول اللي نختارها لمشاكلنا، وخلونا نبدأ نخطط كيف نبغى نعيش حياتنا أو نصنع الواقع اللي احنا نتمنى ان احنا نعيش فيه. ويكفينا شرف ان احنا نخطط لهذا الأمر ونعمل له، حتى لو لم نصل إليه نحن، ربما يصل إليه أبنائنا وغيرنا من الناس. كنت أنا معاكم خديجة برهان في لقاء جديد ومتجدد في شهر رمضان المبارك مع برنامج المرأة والحياة. يتجدد اللقاء بكم بإذن الله تعالى في موعدنا القادم في نفس اليوم في نفس التوقيت. أترككم في حفظ الله ورعايته، وصوما مقبولا وإفطارا شهيا، في أمان الله. عنا علقت أحلامنا نجم الثريا، هيا قم ولندرك العلي سويا. علقت أحلامنا نجم الثريا، هيا قم ولندرك العلي سويا. همة تعد ولا يعد عليها، كيف لا والمجد يا مجد إليها. همة تعد ولا يعد عليها، كيف لا والمجد يا مجد إليها. هيا بالعزم نعيد اليوم مجدا، إن أردنا للهوى والجهل حدا. هيا بالعزم نعيد اليوم مجدا، إن أردنا للهوى والجهل حدا. إن أردنا للهوى والجهل حدا. سر بنا نحو العلا والمجد، إنا أمة العلم وسل إن شئت عنا. سر بنا نحو العلا والمجد، إنا أمة العلم وسل إن شئت عنا. علقت أحلامنا نجم الثريا، هيا قم ولندرك العلي سويا. علقت أحلامنا نجم الثريا، هيا قم ولندرك العلي سويا. أين أنت أيها الجيل الطموح؟ أين أنت أيها البر النصوح؟ أين أنت أيها الجيل الطموح؟ أين أنت أيها البر النصوح؟ إننا
أحلام تسامى.